السلام عليكم الدراري والدريات، مرحبا بكم في قناتكم رواية بلا حدود. المهم الدراري والدريات، بلا ما نطول عليكم الفيديو، الا كنتو اول مرة كتشوفوا هاد القناة ما تنساوش ديروا واحد like وتشتركوا الا بغيتو باش يوصلكم كل الجديد ديالنا. المهم هاد القناة غتكون خاصة بالقصص، اي قصة نولي نحكيها لكم، اي قصة ان شاء الله نولي نحكيها لكم. المهم نبداو القصة الاولى. كان يا مكان واحد الدري سميتو، نديرو حنايا سميتو اسامة. اسامة كان واحد الطفل فقير، كان عايش في الكاريان، كاين لا حنين لا رحيم، عايشه مع مرت بوه. مرت بوه كانت ما مهلياش فيه، كتشالله في ولادها وهو ما كتشاللاش فيه. كان كل مرة مضارب معاها وباه كيجري عليه، ديما هكاك نفس المشاكل نفس هادي، ديما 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 منوضينها هو مرت بوه. واحد المرة كانت كتصب الشتا، صبات الشتا مزيان وما عقلتش عليه، كانت دابزت معاه وجرى عليه بوه. ملي جرى عليه بوه الدري خرج الشتا والبرد، راكم عارفين، صافي تو واحد ما عقل عليه، مشى ريح فواحد تحت واحد الشجرة كيفكر اش غندير، فين غنبات، عند من غنمشي. ومسكين ما عنده حتى واحد، عائلته ما كيبغيش يمشي عندها، كيحملوش، فهمت؟ الدري كيعاني من اي حاجة. المهم قال شنو غندير، بقى كيفكر يفكر يفكر يفكر، قال اش غندير، غنوض حتى الصباح، يصبح الحال. فعلا صباح الحال، مشى كيقلب على خدمة. مشى عند الاول، عند السيد الاول اللي بغى يخدم عنده، قال لي شنو كتعرف دير؟ قال لي اي حاجة نديرها، انا باغي الفلوس باش نعيش ونكريت انايا شي بويت. المهم الدري صافي الاول ما بغاش ليه، قال لي عندي الخدامة. مشى عند الثاني تا هو كيصور ليه، مشى عند ال cycliste قال لي بغا نتعلم وهادي، تا هو جرى عليه قال لي لا ما عنديش كندير لك وهادي، تقلب على راسك. صافي الدري قطع ياسو، مشى غادي كيتمشى وكيفكر، تا واحد كيقول في راسو تا واحد ما بغى يخدمني، علاش مالي انا شنو غدير. الدري فهمتي بحال اللي تعقد. ومشى كان غادي في الطريق ويبان ليه واحد المحل كبير ديال محل واعر. كان غادي تما، ملي بان لي المحل بان لي واحد السيد تما واقف، مشى قصدو قال لي انا شوف انا ما باغي والو، انا باغي نخدم ندير انايا. انا عاود ليه القصة ديالو مرت باه كدا هادي، قال لي راه الوالدة ماتت، الوالد تزوج على الوالدة، ملي ماتت تزوج عليها، ومرت با هادي بقى كيقول لي ديما كيطراو لي مشاكل، جرات عليا دابا وما انا ما عنديش كندير. المهم صافي بقى السيد فهمتي، ملي بقى كيقول لي بحال هكاك السيد بقى فيه الدري، اللي بقى فيه الدري دخلو تا هو يتعلم الصنعة، علمو. علمو كيفاش وراه كيفاش يخدم في البدية. المهم بدا معاه من à zéro، خدم في الخياطة، ملي خدم خياط تا هو تعلم كدا، تعلم الخياطة، بدا معاه من à zéro. السيد فهمتي باغي يخدم، بقى معاه تا هو السيد كيعاونو، كيوريه شنو يدير وشنو ما يديرش، شنو يدير وشنو ما يديرش. صافي السيد بدا كيتعلم، دازت واحد المدة ديال 20 يوم، السيد صافي بدا المعلم ديالو حس بيه، بدا كيتعلم ولا كيعطي يطرز، تعلم الطرزة. من الطرزة بقى خدام مع داك السيد، دوز معاه مدة العامين، دوز معاه عامين وهو خدام معاه. صافي قال اش غندير، غنمشي غنفتح شي مويحيل بوحدي ونخدم على راسي. مشى فعلا خدم، فتح محل، بدا تا هو بشوية، سبحان الله العظيم سهل عليه الله، ولا تا هو خدام على راسو وجمع clients تا هو، فهمتي، مع هو ظريف وكدا مقبول، اي حاجة حط فيها يدو كتصدق ليه. المهم جا ولا تا هو كيطراز العيبات، خدم مع الناس، خدم مع الدراري الصغار، اي واحد كيجي كيخدمو، كلشي دايرة القضية. واحد المرة قال شنو غندير، غنبدا نفرق السلعة بالجملة، يولي يدور على المحلات. فعلا شرا طوموبيل ولا كيدور على المحلات، ولا كيدور على المحلات يفرق ليهم السلعة بالجملة. الدري صافي بدا كيترفح، شرا تا هو طوموبيل. ملي شرا طوموبيل السيد صافي تيسرت ليه القضية. ايوا الدراري هادي هي القصة، تهلاو فراسكم وما تنساوش تبارطاجيو وتهلاو في قصة جديدة.